السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. اليوم يوم جديد ونسأل الله فيه التوفيق والسداد. لكن قصة بداية هذا اليوم حدثت يوم الأمس لما زرنا المخيمات. في المخيمات هناك كثير من حالات المعاناة، لكن الأمر البارز هو إيثار النفس. فواجهنا رجل قال كلمة بسيطة جدا، قال قرأت قوله تعالى: والصابرون في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا. قلت نعم. قال هذه الآية تتمثل في أسرة أتمنى أن تزوروها، لأن كل معاني هذه الآية تتمثل فيها. فسمعنا عن هذه الأسرة وما أخذنا كل التفاصيل لأنه فعلا أمر مؤلم، وإن شاء الله نحن الآن متوجهين لها ونشوف جميعا حال هذه الأسرة التي تمثل فيها قول الله سبحانه وتعالى: والصابرون في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا. أنت العمر قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. السلام عليكم. بسم الله. حياك الله أمي، حياك الله أختي، إن شاء الله طيبين. أول شيء الله يجزاكم خير ويفتح عليكم على ضيافتكم، وإحنا جيناكم مصادفة والله، يعني أصلا ما كان في الحسبان، لكن لعل الله يعني جابنا في الطريق لكم إن شاء الله، وهذا فضل منكم أنتم والله، الله يكرمكم. يعني أو قبل ما يموت زوجي يعني وضعنا تعبان من قبل ما يموت، ونزحنا ما طلعنا شي ابن غرابنا. متى مات هو زوجك؟ مات من شغل 6 سنين. 6 سنين. الله يرحمه. أحمد هذا أصغر شي كان عمره 1.5 سنة تقريبا، وهذا نصر، وهاي بتول أكبر شي عندي، وهاي شفاء. ما شاء الله. هذلنا معهن ثلاثيميا 2. لا حول. مرض مزمن يعني على طول نقل لهن دم، شلت لهن أطحال، عمليات. نعم. أول شيء أنا ودي أسألك، أنت قلتي أنت نازحة، كم سنة لك نازحة؟ لي 9 سنوات نازحة. 9 سنوات نازحة؟ أي. ال9 سنوات نازحة من خيمة إلى خيمة إلى خيمة؟ أي. في مخيمات ها؟ مخيمات. وكم مخيم مريتوا عليه؟ شغلة 3 4 مخيمات، يعني هي تقريبا وين ما يصح لنا يعني نعيشنا نتنقل. في المخيم تجلسوا كم في نزولكم هذا كل مخيم؟ يعني سنة أقل أكثر هيك حسب ما نعيش يعني نتنقل. نصر، أطفالك أنت قلتي لي الطفلتين عندهم إيش؟ تلازيميا. نعم. هي مشكلة في الدم طبعا، تحتاج نقل دم دائم. بدها نقل دم دائم، يعني إذا ما نقل لهن دم يعني يا يموتن يعني ينشلن. لا حول ولا قوة. وهذا نصر معاه نقص نمو، بده علاج. هو عمره 8 سنوات، لسه عمره تقريبا عمر 5 سنوات عند المشافي، أخذوا على المشافي يعني يقولوا لي عظمه عمره 5 سنوات. يعني هذا أخوه أصغر منه يبين أكبر منه. من كم سنة معاهم هذه التلازيميا؟ من صارم. عمر الوحدة 3 أشهر طلع بهم المرض. 3 أشهر. أي. وخلال هذه الفترة وأنت نازحة من مكان لمكان، وأنقل لهن دم، المكان اللي قبي دم أتحول عليه زاد يعني.
يعني أنت تتنقلي وين ما تلقي الدم اي تتنقلي عليه. اتنقل على المطرح اللي يعني يعتنون به البنات. بس اخر شيء يعني الدم صرنا ندور يعني ما نلقى متبرعين، يعني ما عاد يامنونا الدم. تبرع ندور يعني اهل الخير يعني امثالكم تبرعونا بالدم يعطونها الدم. يعني بس وضعهن تعبان حسب حاجة أبر حديد ما ألقاهن، هذن غاليات وما ما عندي قدرة أجيب لهن إياهن. وعلى طول يعني مريضات يعني بدهن تعرف أنت تغذي وشي وما عندي قدرة لا أغذيهن ولا أطعميهن. والحمد لله من فضل الله عايشين. الحمد لله رب العالمين. والناس عايشة بستر الله هنا. الحمد لله مستورين الحمد لله. الآن أنت كيف يعني إحنا لحد ما جينا الطريق هنا ما شفنا مشفى، يمكن إحنا ماشيين مسافة تقريبا ساعة في الطريق. فأولا كيف عايشين أنتم؟ وين بمشي مثلا يعني على الطرقات يروحن مثلا فيش ناخذهن، ما عندي لا آلية لا عندي حدا معين ليهن، على الطرقات يمشن أهل الخير يشيلونهن. يعني أنت عشان تمشي المستشفى إيه تطلعي فيهم الصباح إيه وتوقفي في الطريق، إيه اللي يجي في الطريق يصير غسمتها يشيلها. لين غسمتها. كم ساعة تاخذي في الطريق لحد ما تصل؟ حسب ما وصل مرات نص الطريق مشي. نص الطريق مشي إيه. معاهم في نص معاهم الطريق. يعني صار يتحسس أن من كثر البرد مو ياخذن برد، والشتوية تصدف مرات لليل بعد العشاء تظل أنقل لهن دم لأنه وضعهن يتعب من البرد على الطريق. يعني أنت ممكن تقعدي إلى العشاء لحد ما ينتهي علاج البرد، وبعد علاج البرد تطلعي على الطريق إيه وتمشي. أخرى أرجع أجي. كم مرة في الأسبوع هذا الأمر يعني؟ هذا يعني أكثر الأيام هي كبيرة مو كبرت بالعمر، كل ما كبرن يزود نقل الدم، هاي مرات كل 15 يوم على 20 يوم. إذا يعني بدي أعيفهن يعني أتركهن يعني شهر، أكثر من شهر ما يتحملن خالص، يعني يتعبن خالص ينهارن. وعلى مثلا على السعلة على الرشا هالشي ينقص دمهن زاد، يعني حساس وضعهن الدرجة وبدهن تغذية وبدهن كل شيء وما عندي القدرة خالص. وأيضا يتعالج؟ هذا معاه مثل خواته بس صغرى ما ينقل دم، بس يعني نقص نمو. بده علاج أجيب له مرات العلاج مرات ما أجيب له، الحين يطلبوا مني تحليل له 80,000 يكلف، ما عندي قدرة. أنت قلتي لي بكم؟ 80,000 سوري. وضح بس للأخوة المشاهدين أنه 80,000 توازي تقريبا $30 فقط، $30. وهي أم نصر مش باستطاعتها توفير $30 لعلاج ابنها نصر. يعني هذه المعاناة من أول ما ولدوا هي معاكي موجودة؟ إيه من أول ما ولد بصورة متواصلة. إيه. نعم. وعملية نقل الدم طوال هذه السنوات كلها من أول ما إيه. ولدوا. من صار نقولهن دم إيه. والله كتب علينا. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يجعل إن شاء الله يعني مرضهم وصبرك هذا يعني نعيم لكم في الجنة إن شاء الله يا رب العالمين، وإن شاء الله خير في الدنيا قبل الآخرة بإذنه تعالى إن شاء الله. إن شاء الله لك. والله يعني ما يبتلي حد إلا ويثيبه إن شاء الله. الحمد لله على كل. يعني أنتم الآن أمس وأول أمس كان مطر وعاصفة. نعم. هذه الخيمة يعني ما تستحمل يعني. نعم. إيش تعملوا بس هذه البطانيات اللي تتغطوا فيها؟ نغطى بيهن كنا نلتم على بعض ونتغطى، شو بدنا نساوي؟ هيك الله كتب علينا يعني بدنا نتحمل ونصبر. أنت العمران. طيب أم نصر يعني أنت الآن يعني فقدتي زوجك الله يرحمه، و9 سنوات نازحة من المعاناة، ومعك طفلتين عندهم التلازيميا، والطفل الآخر عنده نقص في النمو، والطفل الآخر أيضا مريض، والأطفال يعني وعايشين في هذه الخيمة وفي هذا الجو البارد وهذا الجو العاصف، يعني كل هذه المعاناة اللي أنا أشوفها، كيف صابرة أنت يعني؟ محتسب الأجر عند ربي، موعودين إن شاء الله بجنة الله كريم، موعودين بالآخرة، يعني هاي مو دنيتنا، وإحنا نصبر مشان ناخذ الجنة بإذن الله. يعني ولي الأجر على تربية أيتام ومريضين، أنا شريد أحسن من هيك، الحمد لله من فضل الكريم. لا إله والحمد لله عايشين. هذا ابتلاء من ربي ابتلاني بيه، والله يجعلني إن شاء الله من الصابرات، وأقدر يعني على تربيتهم تربية صالحة، واجعلهم إن شاء الله صالحين يكونون. وفي جنة بإذن الله بالآخرة. الله يجعلنا إن شاء الله منها، من اللي يدخلونها أنا وأولادي إن شاء الله. يا رب. وزوجي الله يرحمه إن شاء الله، والله يجعله من أهل الجنة إن شاء الله. هذا أعظم درس يمكن يعطى لأي إنسان يشاهد هذه الحلقة ويشوف هذه الحلقة،
بإيمانك أنه إحنا الدنيا هذه دار عبور، وأن الآخرة هي الدار الباقية والدائمة، والآخر اللي أمثالكم. والله أنا لا، العلم دوما عند الله سبحانه وتعالى، لكن لا أحسب أن يعني الجنة ما وضعت إلا لأمثالك والله. ويقولوا الآخرة يتمنوا في يوم من الأيام أنه يقرضوا بالمقاريض عشان يؤجروا، وإن شاء الله يكون أجرك الجنة بإذنه تعالى إن شاء الله. بإذن الله، الله يجعلنا من الصابرين. بدي أصبر لأنه بإذن الله إن شاء الله بيجنة. بس أكثر شيء يعذبني يعني إنه لما يجون يشوفون الولاد شلون مع آبائهم وولادي ما عندهم، هذا يعذبني كثير. بس ما أظلم ولادي خالص، يعني حتى لو من بدي أعذب نفسي أبكي أشي أطلع على غير طرف، ما أشوفهم ولا أظهر لهم. حاول أنطيهم حنيتي، حاول يعني ما أظهر لهم حزني خالص، يعني أحاول أنطيهم مقام الأم ومقام الأب. والله يجعلني إن شاء الله أنطيتهم. والله أنت يعني مقامك أعظم من مقام الأم وأعظم من مقام الأب والله. والأم، الأم اللي كرمها القرآن الكريم متمثلة فيك أنت والله، واللي كرمها الرسول صلى الله عليه وسلم والله متمثلة فيك أنت إن شاء الله. وإن شاء الله يعني يجي اليوم اللي ما تردي لهم خاطر ولا تردي لهم طلب إن شاء الله بإذنه تعالى. أنت العمران. احنا الآن خرجنا من خيمة أم نصر، ويشهد الله أن الواحد لما يجلس مع أم نصر تجد الواحد يشرد بالذهن عن هذه المرأة التي ازدحمت عليها المعاناة وتضاعف عليها الألم، وهي تحكي عن معاناتها، لا يعرف كم الصبر ومن أين لها بصبر تستطيع به أن تواجه وتجابه هذه الحياة والواقع الذي تعيشه أم نصر. تتكلم عن امرأة فقدت زوجها، تتكلم عن امرأة ظلت نازحة لسنوات من مخيم إلى مخيم إلى مخيم في معاناة متجددة وثابتة. تتكلم عن إنسانة وامرأة فاضلة تعيش في هذه الخيمة، وهذه الخيمة التي لا تقي من حر الصيف ولا من برد الشتاء. ونحن الآن نقف للحظات بسيطة جدا والبرد والله لا نستحمل البرد، ما بالك هي لسنوات في هذه الخيمة. أضف إلى ذلك معاناة الأطفال التي تعيشها أم نصر. أنا أعتقد أنه يعني حتى لما كانت تحكي عن مشكلة كبيرة جدا كانت تحكي عن مشكلة هذه الخيمة، ناهيك عن مشكلة أطفالها. يعني مجتمع الخيمة ليست حتى بيئة حاضنة جيدة. يعني اليوم هذه الخيمة لا تقي من برد الشتاء ولا من حر الصيف وهم يعيشون معاناة. هذه الخيمة التي تعيش فيها منعزلة تماما عن مرافق الحياة وعن أدنى درجات العيشة السليمة. أم نصر من الصباح إلى المساء تخرج لكي تصل فقط إلى المستشفى أثناء مرض أبنائها، وبعيدة تماما عن بيئة التعليم، وبالتالي هذه مشكلة حقيقية تعاني منها أم نصر. وإحنا الآن يعني في ختام حديثنا معها بإذن الله نحاول ونجتهد في أن نبحث عن حل جذري يغير حياة أم نصر ويكون حل مستدام بإذنه تعالى، ويكون هو العمران الحقيقي لحياة أم نصر بإذنه تعالى. يصبح الإنسان يسعى بعون الله للعمران. في كل يوم يصبح الإنسان يسعى بعون الله للعمران. اقرأ وأبدع واستفد علما، فالخير كل الخير في الشبان. عمر بلادك واصطنع مجدا، تجد البلاد عظيمة الأركان. عمر بعلمك علم الدنيا، كيف الإرادة تهزم النسيان. والوالدان عليك شكرهما، رعاياك حبا رأفة وحنان، لغتي وعادة. أنت العمران.
الله يا اهلا، حياك الله، حياك الله استاذنا عند اخيرا. السلامة. اهلا وسهلا. عندنا شاعر قال: بعد الغياب، بعد العتاب، بعد الليالي المرة في حضن العذاب، جاء أستاذ بسام وعاد عودا حميدا أهلا مستطاب. وسهلا. يا للهوى، يا للدعاء المستجاب. واخيرا الدعاء استجاب انه شفناك. الحمد لله. الحمد لله سلامتكم. الله يكرمك ويبارك فيك ان شاء الله. الله يشرفك. يعطيكم العافيه على عذابكم. لا ما في عذاب. اقل واجب اقل حق يا اخي. أهلا وسهلا. الله يكرمكم ويسلمكم ان شاء الله، والبركه في الشوف ان شاء الله. الله يعطيكم العافيه. الله يديك العافيه. طبعا استاذ بسام خلال فتره طويله جدا يمكن ظللت لما زرنا المخيمات ووجدنا المعاناه الحقيقيه الموجوده، والواحد دائما الفكره الاساسيه التي يقوم عليها مثلا برنامج عمران هو ايجاد الحل المستدام وايجاد الحل المستمر. مشاكل المخيمات مشاكل ليس لها حل بسهوله، ومعاناتها معاناه مضاعفه، وبصوره دائمه استمرار الخيمه هو استمرار المعاناه، واستمرار السله الغذائيه هي استمرار المعاناه. صح. فظللت لشهور ابحث عن حل يحاول على اقل تقدير يقدم خير يلغي هذه المشكله او يحل هذه المشكله من جذورها، وفي نفس الوقت يحل مشكله اخرى هي مشكله البطاله. فبعد بحث طويل جدا ولاشهر طويله جدا سمعت ان الاستاذ بسام كان من الاشخاص اللي اشرفوا على مشروع من اجمل المشاريع، لكن للاسف توقف لفتره طويله جدا، وهو انتاج الطوب من ارض هذه الوطن. ودائما الحلول التي تنتج من هذه الارض تكون استدامتها اعمق واسهل وارخص، وهي التي تقدم الحل الحقيقي والجذري لاي مشكله. فحابين نعرف عن فكره المشروع اللي توقف، اللي هو انتاج الطوبه من هذه الارض. تماما. هي صراحه فكره المشروع كانت من عاملين. اول امر هو تحقيق فرص عمل للشباب، فنحن بنقوم بتدريبهم وتعليمهم بالمعهد آليات البناء وأساسياته، وبنفس الوقت بنعلمهم فكرة جديدة بالبناء هي فكرة اقتصادية وبنفس الوقت سهلة، اللي هي الطوبة اللي تكلمت لك عنها. الطوبة هي ايش هي؟ الطوبة هي أساسها من المواد الرئيسية، يعني 90% من المواد المكونة إلها هي من التربة الموجودة بالمنطقة اللي نحن ساكنين فيها. نعم. وتصلح لأي منطقة بالمنطقة هاي اللي نحن موجودين فيها. يعني من أرض سوريا نفسها؟ من أرض سوريا نفسها قادرين أكثر من 90% من المكونات تبعيتها متوفرة حاليا وموجودة عندنا. نعم. ونحن كان لنا تجربة كثير طويلة فيها، وقمنا بتدريب الطلاب وتعليمهم على هذا الأمر، وقمنا بإنتاج كميات وبنينا نماذج يعني خليناها تكون واقع، وقدمنا حل بهذا الأمر. نعم. بس لظروف كثيرة سبحان الله توقف المشروع. توقف المشروع لسنوات. توقف المشروع. طيب. طبعا يعني هي الفكرة الرئيسية فيها موضوع سهولة بنائها، فأي شخص فينه يبني. فنحن الشخص اللي طالع من الخيمة بمجرد أنت تقدم له الطوب تعطيه شوية تعليم بسيط بالنسبة لطريقة بنائه فهو قادر يبنيها. الأمر الآخر هي اقتصادية، بتأمن عزل للبيت، فموضوع الدفء كثير راح يكون جيد داخل البيت بهالظروف مثل ما انك شايف الجو عندنا بسوريا كثير بارد. فهي الاساسيات تبعتها. فالحمد لله رب العالمين يعني نحن اسفنا انه توقف المشروع والله شيء مؤسف واستنينا يعني. قدومكم يعني بفارغ الصبر بعد ما تكلمت معنا، على امل انه هيك يرد ينطلق المشروع ونامن فرص عمل ونامن مأوى للناس اللي بالخيام ان شاء الله. طيب الان عشان نبدا عمليا بصوره عمليه وواقعيه الان ايش ينقص؟ موضوع الايدي العامله المدربه. نحن قادرين بخبرتنا انه ندرب هاي الايدي العامله تكون جاهزه لانتاج الطوب وبنائه. طيب يعني انا لو جبت مجموعه من الشباب ان كانوا عاطلين اي مجموعه من الشباب مستعد الان ندربهم مباشره ونبدا مباشره العمل؟ جاهزين لهذا الامر مباشره. جاهز. قادرين ندربهم ونخليهم ينجوا طوب ويكونوا قادرين على بناء الطوب كمان. ان شاء الله. طيب هذه علي انا ان شاء الله. تمام. في مشكله اخرى؟ موضوع اعاده تشغيل الخط. طيب. اللي هو صار له متوقف فتره طويله جدا. فتره طويله. طيب ممكن نشوف اول حاجه الخط؟ جاهز الخط ان شاء الله. نشوف ان شاء الله والمكان عشان نعرف عنه اكثر. نتشرف فيك شوف الخط. هذا خلاط ما شاء الله. قاطعين شوط قبلنا فيه ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. الخط الآلي الكامل. خط الآلي الكامل وجهتك اياه الآن. إيه؟ هذا بوصل ل 8000 طوبة. يعني يوميا أنت قادر تنتج 3 بيوت طوب ل3 بيوت. طوب ل3 بيوت يوميا. فلذلك عم بقول لك أنت تتكلم عن طوب أدفى أكثر دفئا.
واقل تكلفه صحيح. وافضل جوده، ومن هذه الارض نفسها، يعني ما تحتاج ان انت تستورد. صحيح. ويوميا وسهل بالتركيب، سهل بالبناء. عباره عن خط انتاج واحد وسهل بالبناء، اي واحد ممكن يتملكه. اي واحد ممكن يتملك، واي واحد ممكن يعمره بعد تدريب بسيط جدا. بعد تدريب بسيط جدا. تمام. يعني ما في اعظم من هذا المشروع والله ما في اعظم من هذا المشروع. طبعا من خلال شرح بسيط للاستاذ بسام، شخصيا والله وجدت انه هذا المشروع لا يمثل انجاز، بل يمثل اعجاز حقيقي في تغيير الواقع الموجود في الداخل السوري. ويمكن الامر جدا بسيط. وانا شخصيا من خلال السنوات اللي عشت فيها مخيمات وكنا دائما نبحث فيها عن حلول، لم اجد حل يصنع تغيير حقيقي مثل هذا الحل. الان احنا ان شاء الله كبرنامج عمران نبدا العمران العملي والعمران الحقيقي من خلال توفير مجموعه للشباب، ومن خلال محاوله ايجاد انجاز حقيقي باخراج هذا الطوب واستخدامه بصوره عمليه في مساعده اسره على اقل تقدير، وتقديم صوره عمليه لقيمه هذا الاعجاز الذي ان صح القول اسميه اعجاز ولا اسميه انجاز. وباذن الله تعالى يكون تغيير حقيقي في تغيير حياه الاسر في المخيمات وفي حل مشكله بطاله الشباب باذن تعالى. حياكم شباب، كيف الحال؟ ان شاء الله طيبين؟ كيف الحال؟ ان شاء الله طيب. خليك ان شاء الله. السلام عليكم، كيف حالك؟ ان شاء الله طيب. كيف الحال؟ كيف حالكم شباب؟ الله يكرمكم ان شاء الله يا اخي. ما تعرفنا؟ اخوك ابو حمزه. ابو حمزه. ابو اسكندر. ابو اسكندر. ابو حسام. الله. ابو حسام. لا اخوك ابو عبده. ابو عبده. انتم متفقين انتم ابو كل ابو. اخوك ابو علي. انا اخوك سوار الذهب. واهل سؤال تشرفنا. الله يشرف قدركم ان شاء الله يا اخي. قاعدين دائما هنا ولا؟ يعني اغلب الاحيان اللي بصح له من الشغله بروح اشتغل، ما بصح له يعني وين ما في شيء، يعني منطقه شبه معدومه، فرص العمل قليله. الحمد لله لك، شو بدنا نشكي لك يعني؟ شكوى لغير رب العالمين بدل لك. لا الحمد لله على كل حال. الله يستر علينا جميعا ان شاء الله. امين ويستر عليكم ان شاء الله. منين حضرتك؟ ومنين جايين هي؟ والله انا جاي من الدوحه. مبين هيك مرح ما شاء الله الصراحه. جيت قاعد من الدوحه خبط لزق. يقول لي من الدير حافر من هون نازل من فوق. بسم الله، يعني جيت هيك ماشي عم تتمشى. تيجي معك رافقه سياره؟ لا عادي. انتم الخير والخير منكم وفيكم والله، والكرم منكم وفيكم والله. اذا ما وسعتك الارض عيوننا تسعى. الله يكرمكم ان شاء الله. الله يكرمكم والحافظ الله. الحمد لله. الحمد لله على كل حال ان شاء الله. والله انا عندي فكره بسيطه. وجاهزين انتم للشغل؟ لو انتم تشتغلوا باليوميه؟ الشغل طبعا شيء اكيد، يعني اي حاجه تشتغلوها؟ اي حاجه. شو الشغل يعني؟ بس انا شغلي عايز عضل ان شاء الله. ان شاء الله تقدر عليه. تقدر عليه ان شاء الله. انا شفت شباب كثار، بس شفتك وشفت قلت لا هذا جاهزين. لا الحمد لله صحتنا عليه. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين ان شاء الله. والله الشغل انا بس عايزكم تجوا معي ونخليها ان شاء الله يعني بداية خير. بس انتوا علي بس تجوا معي. بعيد المكان؟ ما بعيد ان شاء الله. من ضمن المنطقة اللي احنا فيها هيك بعيد. يعني اسالك سؤال، لو انا اخذتك حيقولوا انا خاطفك، انت اللي حتخطفني. ما خبر لا اللي طالعين. وين رايحين وين جايين؟ قريب ان شاء الله جايين باذن الله تعالى. قريب ان شاء الله. عمل الشغل كذا شوفوا هناك ان شاء الله. تمام، شوفوا هناك اهم شيء جاهزين وناويين خير ان شاء الله باذن الله. تمام؟ طبعا كلنا يعني شو الواحد باذن الله، ورزق ان شاء الله. ان شاء الله في شغل نشتغل ونطعم الاولاد ان شاء الله. الشغل هو فكره ان شاء الله. هذه الخيم ان شاء الله نحاول نغير فيها شيء على بركه الله ان شاء الله. يلا بسم الله. يلا بسم الله ان شاء الله. يلا يبي وين ايش الساعة؟ ها؟ المهم ها؟ ما اخذنا وين؟ شايف شيء. هي دورة. اي. انا شفت ما شاء الله انتم يعني كلكم ما شاء الله حرفيين. فالدورة حقت ميك اب. ميك اب. تعرف الميك اب؟ اي دورة ميك اب خفيفة بس. والله طلع على دين.
ايدين محتاجه ميك اب. وش رايكم؟ طلع الرمش بعينه. انت ما تشيل الرمش، شيل العين، احتمال يجي رباط صليبي. شوف الطعم هذا بعد. طيب لا ان شاء الله، ان شاء الله نخليها مفاجاه وللجميع.